اهلا بيكم يا حبايبي في مدينة راس البر في دمياط. النهاردة بقى احنا كده وصلنا راس البر. هوريكم الطريق وازاي في مناظر طبيعية رهيبة وحلوة جدا، سبحان الله، يعني حاجة فوق الجمال. دي لولو نرمين الصغيرة، كانت رايحة من هنا متدمرة كلها حبوب من الحر. يعني كانت وشها متبهدل كله حبوب بسبب الجو الوحش. هنا وصلنا بقى راس البر. عايزه اوريكم بجد احلى مناظر ممكن تشوفوها في راس البر، وهقول لكم على شويه حاجات تاخدوا بالكم منها علشان احنا اتسوحنا برضو فتره طويله هناك بسبب السماسرة وبسبب الشقق، وهقول لكم على الاسعار والدنيا فيها ايه. بس لو انت اول مره تزوريني فانا نرمين، ودي قناتي نرمين والحبايب، وانتوا احلى واجمل الحبايب، حبايبي الحلوين. انزلي اعملي اشتراك في القناه وفعلي الجرس على كلمه الكل عشان يوصلك الجديد دايما. متنسيش بقى اللايك للفيديو لو عجبك. هنا دي ملاهي موجوده في راس البر، ملاهي كبيره جدا واسعارها كانت كويسه قوي وجميله، يعني فيها كميه العاب حلوه قوي. دي من المدينه من جوه، يعني انا هوريكم برضو الطريق واحنا جايين قد ايه هو ممتع. بس ده انا بوريكم احنا خلاص كده وصلنا راس البر. اسرة بيتخانقوا عليكي اكنك حته لحمه، يعني كتير قوي موجودين جدا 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 فوق الخيال. ف لازم ناخد بالنا من المواضيع دي. احنا خدنا الشقة ب150 جنيه، فحاجة حلوة قوي، اسعار مش هتلاقوها في اي مكان. راس البر شاطئ حلو وجميل وعلى قد الايد واسعاره كويسة. وفي حاجات برضو انا غلطت ان خدتها من هنا هقول لكم عليها. لو انت معايا لغايه دلوقتي اوعي تنسي اللايك. بص بقى يا مراي، اولا راس البر فيه سوق عادي زي القاهره، يحتاج وقت وانت عايزه توفري وقت. يعني لو هتاخدي حاجات اكل تاخديها علشان توفيرا للوقت، مش علشان مثلا هناك اغلى او سوق سياحي او الكلام ده. لا، مفيش هناك سوق سياحي، بالعكس احنا لقينا بعض الاكل هناك ارخص. فعلا كان بعض الاكلات هناك ارخص من القاهرة. فهناك الحاجة متاحة والسوق موجود. حتى هناك يا جماعة في حاجة برضو للناس اللي بتسأل عليها، لان كل سنة في راس البر بتتغير العيش هناك. ممكن تروحي ببطاقة العيش بتاعتك تجيبي، لو انت عندك بطاقة تومين تصرفي من هناك عيش، مفيش مشكلة، لان اولاد المحافظة يعني محافظة دمياط هي اللي بتصرف بس. لو انت معاكي اي بطاقة تومين ما كانتش بتصرف، لكن السنة دي متاح. بس احنا طبعا ما كناش محتاجين، كنا بنجيب عيش من بره. بالنسبة لأسعار العيش بره يا بنات، كان في نوعين من العيش الابيض اللي هو العيش الآلي اللي بيقولوا عليه آلي، والعيش اللي هو البلدي بتاعنا اللي هو بيتجاب من بره، مش البلدي بتاع الطابونة، البلدي اللي هو بيتباع هنا بجنيه وربع وكده. كان هناك نفس السعر التمانية ب10 جنيه للعيش العادي البلدي العادي، فسعر يعني حلو قوي. احنا ما جبناش صراحة بالبطاقة خالص، بس على اخر يوم اختي راحت جابت ببطاقتها. احنا لسه هنروح ونقف وكده، فصراحة جوزي كان بيجيب لنا عيش من بره على طول، فما جاب لناش عيش بالبطاقة خالص. لكن صراحة العيش الآلي هناك طعمه ما عجبنيش، ما عرفتش اكله خالص، فكنا برضو بنجيب العيش اللي هو المصري 10 جنيه. يعني كنت تجيب الكيس 8 ب10 جنيه، والآلي 12 رغيف ب10 جنيه. ماشي. ده بالنسبة لأسعار العيش. زي ما قلت لكم كده متاح ان انت تجيبي بالبطاقة بتاعتك عيش من هناك. بس برضو ملحوظة عشان تاخدوا بالكم منها، العيش هناك بيخلص على الساعة 11. يعني لازم لو هتجيبي عيش يبقى بدري قوي، ما تتأخريش عن ما ادخل مدينة راس البر نفسها. منبهرة، وكان ده الفجر حوالي الساعة 5 الفجر، فكان المنظر يعني خلاب زي ما بيقولوا، كان ممتع بطريقة يعني ملفتة للنظر. انا ما استمتعتش وانا مروحه لان كنا مروحين بالليل، فما خدتش بالي من الكلام ده كله، لكن بالنهار والفجر ومع شقشقة الشمس كمان استنوا هتشوفوها. يعني منظر سبحان الله، يعني فوق الجمال. ربنا ده جميل وخلق لنا كل حاجة جميلة يعني بمليون كلمة.
يعني السمسار احنا ماشيين من هنا على اساس الشقة الصغيرة ب100 جنيه، ب100 جنيه، وراكبين من هنا قايلك الشقة موجودة ب100 جنيه لو عايزة تاخدي شقة، وكمان ايه مش بعيدة عن البحر ولا حاجة يعني. انا هوريكم الشقق ومسافتها فين وكل حاجة، هوريكم الشقق بالاسعار بكل حاجة هناك. ولو انتوا حابين تسألوا عن اي حاجة تيجي في دماغكم، جربته كذا مرة وممتع والحركة فيه سهلة. بصوا بصوا شايفين الشمس وجمالها. الحركة فيها سلسة جدا، ممكن تاخدي ولادك وتخرجي بيهم، مش محتاجة زي بعض الأماكن لازم تبقى معاكي عربية أو لازم يبقى معاكي يعني وسيلة مواصلات أو الشاطئ بعيد أو الكلام ده. لأ، احنا من البلكونة بنشوف الشاطئ جدا جدا. أنا روحت كذا مصيف صراحة، هو بحسه الأقرب لقلبي. في أماكن تاني بتبقى معقدة شوية، يعني عايزة يعني ما تروح مثلا عايزة لازم تكون معاك عربية عشان تطلعك للشواطئ، وفي شواطئ معينة غير شواطئ تاني، وشاطئ حلو وشاطئ مش حلو. لا، راس البر الشاطئ فيها انت خلصي الشارع اللي انت قاعدة فيها تلاقي نفسك قدام الشاطئ. ولا الدخول الشاطئ ب15 و20 و30 جنيه ولا الكلام ده كله. الشاطئ ببلاش، يا دوب لو اجرتي الشمسية هو هيقولك 50 جنيه، يعني هم عادي، هم يقولوا اللي يقولوه، بس انتي بقى تاخديها بكام؟ انا هقول لكم احنا خدناها بكام. معايا اختي ما شاء الله عليها شاطرة يعني، خدوها ب20 جنيه. كنا كل يوم بنطلع ناخد الشمسية بس ب20 جنيه، ولو تاخدي الشمسية ومعاها كراسي مثلا ب50 جنيه. السمسار بقى عمل معانا موقف يعني ما اقولكمش، رخم رخم رخم. السمسار ماشيين من هنا على اساس في شقة ب100 وفي شقة ل3 اوض ب150 او 200 جنيه. طب احنا جايين، اركبوا على خيرة الله، يلا تعالوا مستنيكم. طب انت مستنينا؟ خلاص هنوصل الساعة 7. كله تمام، كله تمام. فجأة توصلي هناك ترني عليه، فص ملح وداب مش موجود. تقعدي بقى تلف معانا اكل وشنط ومواعين ولبس، تقولي مهاجرين. يعني اللي شافني وانا بجهز الشنطة هيعرف احنا كنا كأننا مهاجرين انجلترا يعني. فكنا هين علينا نخلع الشقة ونروح بيها، واخدين حاجات كتيرة معانا. يسيبك بقى السماسرة هناك، يسيبوكي يتقلوا عليكي شوية عشان لما يظهروا يقولك الاسعار اتغيرت. السعر لا، ده السعر ده كان لغاية امبارح، السعر ده دلوقتي اللي كانت المفروض ب150 و200 جنيه خدناها ب250 جنيه. وكمان يعني ايه، هو يخليك تطلعي الشنط، يعني الاغرب كمان اتفضلي وطلعي الشنط وبعد كده نتكلم ومش عارف ايه. طبعا تاخدي الشنط تطلعي بيها، انت طالعه على اساس الشقه دي ب200 جنيه. بعد ما طلعت لان انا جيت بعد اختي اللي طلعت الاول، بعد ما طلعت قال لها الشقه دي ب250، اللي هي عجبتها بقى، دي ب250. طب ليه ما انت قايل لنا ب200؟ قالك لا مش هي دي شقق الاتنين مصوراهم، والاتنين هوريها لكم بالتفاصيل. ولو حابين